كتخرجوا من الداخل بحال مثلا x carré c'est une fonction paire f ديال moins x يعني هي moins x du tout au carré donc هي x au carré في نفس الوقت. Dans le R espace vectoriel f des fonctions de R dans R on considère le sous-espace vectoriel des fonctions paires كنعملوا لها بحال هكا et le sous-espace vectoriel des fonctions impaires هادي راه بحال i بالرومانيه وهادي b montrons que اللي جمعنا لي فونكسيون بير ولي فونكسيون امبير غادي يعطيونا لي فونكسيون يعني لونسومبل دي فونكسيون كاملين حنا ديجا عارفينها ولكن خصنا نديمونطريوها. هادي شنو كتعني هاد الكتبه هادي كتعني مونطرون كو لي فونكسيون بير و امبير زعما سون سوبليمونتير واخا. الوغ في الاول خصنا نديمونطريو انها سون ديريكت كي غنديرو نديمونطريو سون ديريكت بداك ليكيفالونس اللي عندك داك ليكزارسيس قالوا f plus g est direct راه équivalent à f inter g égale à داك لو سانغلوتون 0 راه هادشي اللي غادي نبينو هنا يعني اللهم نبينو الانترسيكسيون حسن داك سون ديريكت كتجي شويه معقده. الوغ سوا f appartenant à l'intersection ديالهم يعني f خاصها تكون في نفس الوقت بير وفي نفس الوقت امبير. كيفاش خاص يعني f de x خاص f de x f de moins x plutôt خاص f de moins x تكون égale à f de x c'est-à-dire pair car f appartenant les fonctions paires. Ou خاص في نفس الوقت f de moins x égale à moins f de x. Donc appartenant aux fonctions paires. Et alors f de x égale à f de moins x égale à f de x ou f de moins x égale à moins f de x. Ce qui implique شنو ان f de x égale à moins f de x. من هادشي اللي هنا هادي وهادي f de x égale à moins f de x. Ce qui implique شنو ce qui implique que f de x لا كتساوي 0 يعني راه ما يمكنش نقولوا شي فونكسيون ايغالا ناقص ديال فونكسيون اخرى الا الا كانت لا فونكسيون نول صافي. ce qui implique que f de x égale à 0 يعني احنا خدينا f appartenant à l'intersection ديالهم كيف ما كانت هاد f في الاخر شنو وصلنا ان هاد f خصها تكون كتساوي 0 دونك l'intersection هي هاد لو سانغلوتون 0. هذه من جهه اخرى من جهه اخرى خصنا نبينو عاوتاني ان لا جمعناهم بجوج يعطيونا l'ensemble des fonctions en général واخا soit f appartenant à les fonctions en général. Il s'agit de montrer que f peut s'écrire comme la somme d'une fonction paire et d'une fonction impaire. Alors si f égale à g plus h avec g fonction paire و h égale fonction impaire donc f de x égale à g de x plus h de x normal يعني دخلنا غا x. إلا درنا f de moins x شنو غادي تعطينا ها هي f de moins x غادي تعطينا g de moins x حيدوا هاد الأحمر باش تعطينا g de moins x زائد h de moins x واخا بما أن g fonction paire donc غادي تولي لنا g de x normal وبما أن h fonction impaire غتولي لنا moins h de x واخا. Donc, par somme et différence de A اللي هي هذه f de x égale à g de x plus h de x اللي جمعناهم مع بعضياتهم شنو غادي تعطينا غتعطينا أن g de x égale à f de x plus f de moins x على جوج. ها هي من هنا نرجعوا لها جمع هادي مع هادي غتعطيك f de x زائد f ديال moins x égal جوج de x وهاد h de x مع moins h de x غتمشي دونك f de x زائد f de moins x égal à جوج g de x دونك g de x شنو كتساوي f de x زائد f de moins x على جوج واخا. وباش اننا نخليو h شنو كنديرو كنشدو هادي وكنقصو منها هادي يلا f de x moins f de moins x غتكون كتساوي égal g de x plus h de x moins g de x plus h de x donc g de x غتمشي مع moins g de x وغتبقى لك جوج h de x يعني f de x moins f ديال moins x égal جوج h de x donc h de x égal à f de x moins f ديال moins x على جوج. ها هي donc h de x égal à f de x moins f de moins x على جوج. et bon هادشي اللي بغينا نوصلوا ليه اصلا pour f appartenant à l'ensemble des fonctions يعني لقينا جوج ديال لي فونكسيون. الاولى
f g de x égale f de x زائد f de moins x على جوج والثانيه هذه c'est une fonction paire والثانيه h de x égale à f de x moins f de moins x على جوج هذه c'est une fonction impair alors d'une part f de x égale à g de x plus h de x et d'autre part g fonction paire et h fonction impair bilan يعني احنا خدينا la fonction quelconque une fonction يعني appartenant à l'ensemble des fonctions à f ولقيناها il s'écrit sous la forme d'une fonction paire et une fonction impair ça fait donc la somme des fonctions paires ou les fonctions impaires كيعطينا l'ensemble des fonctions كاملين ce qui démontre que هادشي راه هاد la somme حتى هي supplémentaire حقاش جمعنا les fonctions paires و impair كيعطيونا vrai l'ensemble الكبير اللي هو l'ensemble des fonctions en général guys اقول لك انت يعني حتى شي كريتيك ماشي مشكل شي حاجه موصلات شي حاجه مزيان d'accord ثاني اكزرسيس 4 غنجمعهم مع دوك لي زيكزارسيس كاملين اللي ناويين نخدموهم غادي ندوزو الباز اي ديمونسيون في الاول غادي نبداو بفامي جينيريس وفامي ليبر عاد باش نهضروا على باز حقاش باز هي بحال نقولوا اون كومبينيزون ما بين فامي جينيراتريس وفامي ليبر الا كانت اون فامي جينيراتريس اي ليبر كنقولوا عليهم باز alors soit E un cas espace vectoriel et U1 U2 jusqu'à UN une famille de n vecteurs de E واخا صافي هذه اون فامي فيها بزاف ديال لي فيكتور وهاد لي فيكتور راه في نفس الوقت راه ابارتيان او ماشي بالضروره كاملين ولكن غير اون فامي la famille U1 U2 UN est dite libre où les vecteurs sont linéairement indépendants si pour toute lambda 1 lambda 2 lambda appartenant avec le coordinat درنا lambda 1 U1 زائد lambda 2 U2 وهي غادا حتى lambda UN égale à 0 E خاص ضروري هاد لي كوفيسيون هادو هما اللي يكونوا كيساويو 0 ماشي U1 U2 خاص ضروري لي كوفيسيون يكونوا كيساويو 0 كاينين بزاف ديال لي زيكزامبل هاد ليكزامبل هذا وهذا الصراحه هذا ما زعما ماشي كلكو شوز ماشي شي حاجه لي كونكريت انا بغيت اكزامبل اخر ما واقيلا ما كاينش هنا غادي نضطر ماشي مشكل نرجع لكم واحد لا فيديو ماشي بالضروره نتفرجوا فيها نوريكم غير ليكزامبل فين كاين دابا هنا مثلا نفكرش مفيد عندي ليكزامبل